هذا الشغل يجي ايزي يا استاذ ولا مشكلة؟ نشوف دريفر اه مشكلة مشكلة. في دريفر مظبوط انت بعدين ما في مشكلة. انما لو بأي طريق انت بيجي غلطان بعدين دور ولا مخالفة؟ هذه ما بيجي. بس هذا ماب فيه بعدين ما في مشكلة. ها؟ ماب فيه بعدين ما في مشكلة صح؟ أنا معلوم ما ستودي بلاد شغل ما في. أنت معلوم ما في. ليش نخلي زمان هذا زمان لازم بطل. شغل ما في أودي بلاد. الآن شغل فيه ولا ما فيه؟ الآن شغل فيه ما فيه. معلوم أحمد إنجينير ريدو ها؟ لا هو ما يريد. هاني ما يريد. أحمد الإنجنير ما يريد. تمام. كلهم أفراد ما يريد. والسمسم سافر وكلام النبي من الواحدة ألف وسبعة ثمانية ألف شيء. أنا أجيب سمسم سافر only 1000. 3 بي. هذا إيش؟ كيف أنصح؟ أنا سوي في واحد سيرفر موجود فري ما في. أنا أكلم الناس ما يدور يا لهوي يا مستحو. يا خراش. لازم نسوي يلا الصورة سيرة والصورة كان ماسك. ماسك. يا لهوي يا مستحو. يلا الصورة